هذا يا ابو الحبيبات تلاقي انك واحد مسكين هيك على البركة بهالبلد يعني، وضعه عادي يعني. فجأة ببيع له دلم، ببيع له نص دلم، بتطلع له سفرة، بيطلع له سكان، بيشتري سيارة، يعني بتحسن وضعه. بمر ببلشوا للبلد، طل طل طل، الله يلعن الزمن اللي خلى الشكل هذا يركب السيارة هاي. برد يمر، طل طل، والله مرة انه اجى يترجاني بده 30 قرش بس يوفي حق باكي الدخان. طل صار يمر بطل السلم، برد يمر. والله في مرة انهن 16 ليرة قاعدين عليه سنتين وسامحته. والله مرة لقاني بمجمع ما انه ترجاني انطيه 70 قرش بس يروح شو اسمه اجره يروح. ولا هي كل البلد إلها عليك افضال. فخطيتك برقبتي، خطيتك برقبتي. اي واحد له عليك شيلن باريزه تذكرته هسه من بعد الفيديو هذا، تذكرته شيء زي روح سدوا اياه يعني، روح قول له هاي ترضاش يعني، حط له اياه على الطاولة وضل طالع. ولا هي كل البلد إلها عليك افضال. طبعا في منهم انا متاكد 90% ما سلمتش عليه ولا بتعرفه ولا بجوز اول مرة اصلا بتعرف انه بلديتك.